الكلمة للسيد ميسوم طاهر. السلام عليكم الرئيس. الرئيس والله العظيم نسينا رواحنا كاع، من قعدنا من ديسمبر ما وليناش، نسينا كاع رواحنا. الرئيس والله كيما دوك جاب لي ربي رانا نلعبوا في لعبه تاع البيت تاع بكري كي كنا صغار، يقول لك بومبي اللي يجي قدامي هذا ورانا نديروا حفره وبومبي اللي يجي قدامي. سي عبد السلام هذا بوشوارب هذا راه يتكلم لنا على هذا المشروع تاع التقييس هذا. التقييس هذا كي نديرو على ال produit هذا، اولا نديرو التقييس على سي عبد السلام بوشوارب، هو الاول نديرو عليه هو التقييس، نبداو به هو الاول. لا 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 لا، ممنوع هذا الكلام، خروج على الموضوع. ما عندكش حق تقيم وزير انت، واش تكون انت؟ نائب انا الرئيس، نائب عن المجلس الشعبي الوطني، منتخب من طرف الشعب. شوف الرئيس، هذا الدستور هذا حنا فوطينا عليه بالاغلبيه، وشوهوا لنا السمعة تاعنا باللي زادونا 10 ملايين على اساس. ترجع للموضوع ولا نقطع لك الكلمة يا سي؟ اسمح لي الرئيس، المادة 63 هذا عنده جنسية مزدوجة وبالاثبات وكل شيء، عنده جنسية فرنسويه وجنسيه مزدوجة، ما عندوش حق باه يكون هذا باه نقول عليه وزير. انا بالنسبة لي سي عبد السلام بوشوارب دستوريا غير باه يكون هو وزير، اولا باه نهضر عليه ماهوش وزير كاع هذا باللي باين الامور، هذا ما عنديش droit باه نناقشو كوزير، هذا ما عنديش عليه سلطة كاع امور. déjà هذا الجالية تاعنا الفرنسويه راهم ينطوا باموال طائلة يجيبوها من الخارج باه يجيبوا الميت هنا، هو تاعو راح يدفنوا في بواتي ويلقطوا له درام.